سلام لا فامي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم بمناسبة عيد المولد النبوي غنديروا حلوة الهلال اللي هي ساهلة وبسيطة بزاف، وكاع الناس كيحماقوا عليها. كديروها في مناسبات وكديروها في اي حاجة. غنعطيكم مقادير. غنحتاجوا الكوك للتزيين، غنحتاجوا ربعة الزبدة، غنحتاجوا الشوكولاته للتزيين، نحتاجوا الدقيق حسب الخليط، وغنحتاج 2 كيسان ديال السكر كلاصه يكونوا ما عامرينش مزيان، و2 كيسان ديال الزيت ما عامرينش، ونص كيلو ديال الكاوكاو مهرمش. بالنسبه لي انا ضبط المقادير، الا كنتو غير قلال كديري غير نص ربعه ديال الزبده وشويه الكوك والشوكولاته للتزيين، كديري كاس لاروب ديال السكر كلاصي، الدقيق حسب الخليط، وكاس ديال الزيت، وربعه ديال الكاوكاو. بالنسبه لي انا ضبط المقادير، هادو هما المقادير اللي كاينين. سوا نشوفوا كيفاش غادي نخلطوا الخليط. غنشد الزبده، غنديروا ربعه الزبده كما كتشوفوا، غنمعكوها مزيان. ملي تمعكت مزيان غنديروا كاس ديال السكر كلاصي، كاس فيه 100 غرام. بالنسبه انا عندي كاس فيه العبار 100 غرام، ولكن 2 كيسان ما يكونوش عامرين بزاف باش ما تجيش حلوه بزاف. باش ما يبقاش مكركب لينا، داك السكر كلاصي كامل كيذوب ما كيبقاش مكركب. نزيدو الكاس الثاني عامر، كما كتشوفوا هنا الكاس غير مملوء بزاف حتى للفوق. صافي، دابا كملنا السكر كلاصي. دابا غنجمعوا السكر كلاصي مع الزبده وغندمجوهم. كندمجو السكر كلاصي مع الزبده حتى كيتدمج مزيان. كما كتشوفوا الزبده راه ديما كتبقى ديما عاصيه، كتبغي تدلك مزيان. الا بغيتو ديروا حتى زبده العبار راه ممكن دير في هذه الحلوه حتى هي كتجي زوينه.
دمجات لينا سكر كلاصي مع الزبده. كما كتشوفوا تدمجت لينا سكر كلاصي مع الزبده. دابا غنديروا 2 كيسان ديال الزيت. انا غندير 125 مليلتر. انا عندي هذا الكاس كبير شويه، غندير غير كاس ونص ديال الزيت. نتوما يمكن لكم ديروا 2 كيسان عنبه. انا كاس عندي كبير شويه، غندير غير كاس ونص الزيت كافيه على اساس انها 2 كيسان عنبه. ونخلط الزيت مع الزبده ومع السكر كلاص، نخليهم يدمجوا ثاني كما كتشوفوا. بحال هكا كيوليو كنبقاو ندمجو حتى كيتخلط لينا الزبده والزيت والسكر كلاصي. دابا غنزيدو عليهم كاوكاو مهرمش خضر، ما يكونش مهرمش طايب، يكون مهرمش خضر. غنزيد نص كيلو ديال الكاوكاو مهرمش خضر. كما كتشوفوا كيعطينا خليط زوين. دابا غندير الدقيق حسب الخليط، غنديروش بزاف ديال الدقيق. الدقيق يكون دقيق ممتاز ديال الحلويات. حنا كنزيدو الدقيق في نفس الوقت كنخلطو حتى كيعطينا خليط مزيان ديال كاع جميع الحلويات اللي كتعرفوا. كيجي خليط عادي رطب، ما يجيش قاصح. دابا كنحس به العجين تجمع. نبداو دابا نجمعو العجين. غنشكلو دابا العجين ملي تجانس غنشكلو كريات. دابا العجين تجمع. دابا غنغسل يديا وغنجي غنشكلو كريات. خليكم معايا باش تتبعوا الطريقه. دابا ملي جمعنا العجين، دابا كما كتشوفوا شدينا العجين جمعناه، غنلولوه باش يجينا ساهل نقدروا نخدموا به.
نحطو بسم الله. بسم الله. نحاولوا نخليو السمك شويه، ما نرققوهاش بزاف وما نغلظوهاش بزاف. هي راه كتجي هشيشه بزاف. وكنقطعوها على شكل هلال. باش تقطعوها بالقطاعه كتقطعوها كتجي كبيره شويه، باش تقطعوها بالكاس كتجي مويه مزيانه. صافي وكنبداو نقطعوها بالقطاعه على شكل هلال. باش تقطعوها على شكل هلال كتقطعوها، بغيتو تقطعوها على الشكل اللي بغيتو كتقطعوها على الشكل اللي بغيتو، كتجي هكا. كما كتشوفوا كتجي غلاده شويه، كتجيش رقيقه بزاف، حتى في الماكله ديالها كتجي زوينه. كيديروها حتى في المناسبات مع فيها الزبده كتجي هشيشه بزاف. وكتخرج بزاف. بالنسبه للمقادير اللي درتو غير نص رابعه ديال الزبده وكاس زيت وكاس لاروب بسكر كلاصي، كتجي غير ورابعه ديال الكاوكاو كتجي 80 قطعه. وإلا بغيتو تدوبلو المقادير بحالي انا كتجي 160 قطعه. يعني تبارك الله راه فيها. بالنسبه دابا العيد ما كاينش شي دار مغربيه ما حاطاش الحلوى، اي دار دخلتي كتلقاهم حاطين الحلوى. دونك انا غنسالي التقطاع وغنوريكم شنو غنديروا من وراء التقطاع. غنشدو لاطه ديال الفران وغنحطوهم فيها، ولكن بالنسبه هما فيهم الزبده ما غاديش ندهنوا اللاطه ديال الفران كما كتشوفوا. ما غاديش ندهنوا اللاطه ديال الفران حيت ديجا هما فيهم الزبده. نسالي تقطع نوريكم الطريقه. كما كتشوفوا قربت نكمل تقطاع، باقي عندي جوج ديال الدوائر. خرجت غير جوج دوائر، خرجت من جوج لاطات. هاد اللاطه الاولى واللاطه الثانيه درتها في الفران بحال هكا. كتجي كتقطعي الدوائر وكديريهم في الفران. غير هي ما كدهنيش المول نهائيا مع الحلوى فيها الزبده، ما كدهنيش المول. كتدخليها على الفران ديال الضوء على درجه 180 درجه، كتسبقي لتحت حتى كيطيب مزيان، عاد كتشعلي على الفوق كيتحمر. ملي غطيب غنوريكم النتيجه نهائيا وكيفاش غنزوقوها. بالنسبه اللي عندها الفران ديال الغاز كدير لدرجه حراره متوسطه. غنديروا لاطات يطيبوا وغنزيد مازال نكمل العجينه اللي عندي وغنوريكم النتيجه. كما كتشوفوا ملي كتخرج من الفران كيخرج هذا هو الشكل النهائي ديالها. انا باقي عندي مازال في الفران بزاف. كنشدو الكوك، كنشدو الشوكولات كنديرو في حمام مريم كندوبوه، كنشدو الهلال كنطفسوهم في الشوكولات بحال هكا كما كتشوفوا، وكنديروه كنفندوه في الكوك كيجي بحال هكا. كنبقاو نهزو هلاليات كنديروهم في الشوكولات بحال هكا كنديروهم. نوريكم الطريقه مزيان. كتشدو الكوك كتشدو الشوكولات كنشدو الهلال كنديروه في الشوكولات، كنحاولوا نعمروها مزيان مع شكلاط سخون خاف نتحرق بحال هكا.
كنديروها في الكوك، كنفندو في الكوك، كتجي هكا كنحطوها بحال هكا، كتجي هذا هو الشكل النهائي ديالها كما كتشوفوا. الشكل النهائي كتجي رطبه بزاف، كتجي هشيشه بزاف وزوينه، وكاع الناس كياكلوها، كاع الناس كيبغيوها، ما تلقايش شي واحد ما كيبغيش كاوكاو الشوكولات. وسهله واقتصاديه حتى في المصروف، اقتصاديه، كتخرج بزاف. انا باقا عندي في الفران بزاف كيطيب كما كتشوفوا. كيجي هذا هو الشكل النهائي ديالها. انا مازال كنخرج من الفران، مازال كطيب، كتكون هشيشه بزاف في الاول ملي كتكون باقا سخونه، داكشي علاش خليوها حتى تبرد شويه تدخلوها للفران. مازال انا عندي طاوات كنطيب فيهم. كتكملوا الطريقه، غنكمل الطريقه، غنفند هادشي كامل نوريكم الاخر. كيف ما كتشوفوا هذه هي الطريقه الاخر ديال الهلال. كيف كتجي بحال هكا، كتجي بنينه بزاف، كتجي هشيشه رطبه، كتذوب في الفم. كنصحكم تجربوها، كتجي زوينه بزاف. ومبروك عيدكم، وكنتمنى الا دخلتوا شفتوا لا فيديو تخليو كومونتير، وإلا كنتو اول مره لكم تدخلوا لا فيديو دخلوا لاشين، ديروا ابوني، فعلوا الجرس، وشكرا على المشاهده.